السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المفيد en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la page 77 et on va commencer par l'exercice 12. Donc la question: remplacer les pointillés par le signe moins ou bien le signe plus. يعني هاد النقط ديال الحذف غادي نحاولوا نملؤوها إما بالزائد وإما بالناقص de telle sorte que les égalités soient vraies باش يجيو هاد les égalités صحيح. دونك هنايا عندنا 13. دونك هنا خصنا نديرو دي تخمينات، نبقاو نديرو تخمينات على أساس كيفاش نوصلو ل 13. إذا هنا مادام 13 سي ان ريزولتا بوزيتيف، إذا ماذا يعني هذا؟ يعني أنه الأعداد نعطيو البلوس بزاف. إذا هنا كيبان بأن هنا خصنا نحطو الزائد بزاف باش تجينا الريزولتا بوزيتيف. إذا دابا مثلا إلا خدينا هنا بلوس وهنا بلوس، دونك شنو تعطينا هنا؟ تعطينا 20. إذا 20 إلا نقصنا منها 7 غتبقى 13. دونك وبالتالي لو سيني اللي غادي يجي هنا سي لو بلوس، ولو سيني لو بلوس وهنا موان. دونك لأن لو ريزولتا بوزيتيف. دونك هادو هما لي سيني اللي خصنا نديرو. دونك بالنسبة لا دوزيام اكسبرسيون شنو عندنا؟ موان 22. يعني خصنا الأعداد الأغلبية خص يكون فيهم الموان. هنايا شنو كنلاحظو؟ 22 كنشوفو بأن 14 مع 18 كتعطينا 32، وهادي مع هادي كتعطينا 10، و 32 إلا نقصنا منها 10 كتعطي 22. سكيفي أنه مادام الريزولتا نيجاتيف يعني الأعداد هادو غنعطيوهم الموان وهادو غنعطيوهم البلوس، وبالتالي إلا درنا الكالكول غادي تعطينا موان 22. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 13. A est un nombre décimal relatif égal à moins 2,3. إذا هاد الأ عطاوه هاد القيمة هاد لا فالور. La première question: réduire C est égal moins 5. دونك هاد l'expression خصنا نديرو لها لا ريدكسيون. إذا لا ريدكسيون قبل ما نرومبلاسيو أ. دونك هذا هو دابا المطلوب. تو دابور غنديرو ليها لا ريدكسيون. دونك l'exercice 13 لا بروميير كيستيون غادي ناخدو هاد السي وغنديرو لها لا ريدكسيون. دونك باش نديرو الريدكسيون كيسكون فا فير؟ اون فا سيمبريمي تو دابور لي بارونتيز. دونك عندي موان 5 موان أ plus 2 plus moins 5 moins A plus moins 7,8 moins A. دونك هنايا شنو كنلاحظو؟ كاين عندنا دي بارونتيز خصنا نحذفوهم. إذا هذا الشيء اللي لداخل هذا خصنا نحذفولو لي بارونتيز، ولكن هنا غادي نشوفو شكون اللي عندهم الموان. فين عندنا الموان؟ عندنا هنا وعندنا الموان هنا. إذا هادوك اللي فيهم الموان qu'est-ce qu'on va faire? On va changer le signe ديال l'intérieur. le signe ديال الداخل خصو يتغير. إذن هاد لو سيني هذا غيولي بلوس وهاد لو سيني غيولي موان وهاد لو سيني غيولي بلوس. بينما هادو لا، هادو غادي نخليو داكشي اللي في l'intérieur ديال لي بارونتيز كوم إلي. دونك سي إيت إيكال موان 5. هنا غادي نفاريي، عندي هنا موان وهنا موان، دونك غتعطيني بلوس أ. هنا كانت عندي بلوس بما ان عندي الموان في الاكستيريور اذا غتولي عندي موان 2. اذا لاحظتوا بان غيرنا الاشارات. هنا ما غاديش نغير الاشارات حيت عندي بلوس، غادي نخلي موان 5 كما هي وغنخلي الموان ا كما هي. هنايا عاوتاني بيسك عندي بلوس ما غاديش نغير هاد لو سيني، غيبقى موان 7,8. هنا جو في شونجي حيت عندي هنا لو سيني موان، دونك غتعطيني بلوس ا. دونك سي ايت ايكال. دابا هنايا شنو صبح عندي؟ عندي 3 ديال الحوايج. عندي لو نومبر اللي هو ا اللي ماشي حق، يعني كنقولوا ماشي معلوم، سي ان نومبر كنقولوا مجهول، ما عرفناش قيمته حتى يعطيوها لينا. دونك كاين واحد لا اخر. دونك كاين 3 ديال لي ا، كاين هذا وهذا وهذا، 3 ديال لي زا. ثم عندنا هادو 3 لي نومبر نيجاتيف، كلهم نيجاتيف. اذا هادو اللي نيجاتيف غادي نطبق عليهم لا ريغل ديال انني غناخد لو سيني موان وغادي ندير الجمع. 5 نزيد عليها 2 تعطيني 7، نزيد عليها 5 تعطينا 12، 19.8.
إذا ناقص 19.8. هنايا عندي أ مشات مع موان أ وغتبقى ليا غير واحد لا. دونك كيسك جي في دابا؟ جي ريدوي. إذا جي في إن ريديكسيون. إذا ولهذا الجواب على السؤال الأول ريدوير. شنو هي ريدوير؟ كانت عندنا هادي بلي لون ورجعناها بلي دونك ورجعناها بلي لاج. دونك هنا نقصنا هادي هي لا ريدكسيون. ولكن واش لقينا لو ريزولتا فينال؟ لا. دونك دابا اون ريدوير لو كالكول. دابا غادي نديرو لا ريدكسيون ديال الكالكول ديال سي. كيس كون فا فير؟ عندنا ا عطاوه لينا كيساوي موان 2,3. دونك دوزيامون سي ايت ايكال موان 19,8. غادي نعوضو لا باش موان 2,3 وغادي نطبقو لا ريغل اللي شفنا قبل لحظات. غادي نحيدو هاد لي بارونتيز. دونك عندنا موان 19,8 موان 2,3. اذا شنو هو الريزولتا كي غادي يجينا؟ غادي يجينا سالب نيجاتيف. علاش؟ لان عندنا لو ميم سيني. اذا كناخدو لو موان وكنديرو لا صوم. دونك هنا نجمعو دابا 3 زائد 8 كتعطينا 11 نحتفظو بواحد، 12 نحتفظو بواحد، 22 ونحطو الفاصلة. إذا هذا هو لو ريزولتا فينال تاع هاد ليكزارسيس. دونك اون باس à l'exercice 14. Donc l'exercice 14 c'est la même chose que l'exercice 11. Donc l'exercice 11 déjà درناه في la page précédente ولكن حنا غادي نعاودو نصايبو هذا à 0 c'est pas grave. دونك شنو هي لا كيسيون؟ سوبريمي لي بارونتيز. يعني السؤال هنا هو خصنا نحيدو لي بارونتيز ونحيدو لي كروشي ومن بعد اون فا كالكولي لي زيكسبرسيون. غادي يبقاو لينا دي نومبر بوزيتيف ديسيمو اي دي نومبر نيجاتيف ديسيمو. دونك هنا غادي ناخدو ا ايت ايكال دونك موان 7,5 موان كروشي بارونتيز 14,9 موان 9 موان 3,9 موان 17,4 موان 23,5. إذا شكون هي الأسبقية اللي عندنا؟ لمن شكون هما لي بارونتيز اللي خصني نحيد؟ إذا لي بارونتيز اللي غنحيد عندنا، إذا هنا نورمالمون عندهم واحد البارونتيز خاصة. دونك هنا خصنا واحد لابارونتيز. دونك هنا خاصهم بارونتيز. علاش؟ لأن هادي مفتوحة خص اللي نغلقو بها وهادي مفتوحة خص إذا وغادي نبداو بهادو. هنايا غادي نحيدو هاد لي بارونتيز اللي هنا وغادي نحيدو لي بارونتيز انتيريور. غادي نشوفو شنو لو سيني اللي عندنا. هنا عندنا لو سيني موان. إذا هاد لو سيني موان غادي يأثر على الأعداد الداخلية. هنا عندي والو، ما عندي والو ستادير بلوس، ستادير فاش غنحيد هاد لي بارونتيز جو في شونجي ريان، غادي نخلي الأعداد كوميلي. إذا أ إيت إيكال، لأن هاد الموضوع هو تري امبورطون دابا في هاد الحصة هادي ديال أنه لي بارونتيز. دونك دابا غنحيد لي بارونتيز ولكن الأعداد غتبقى عندي كما هي، لأن كل عدد لو سيني نتاعو كيجي قبل منه. هنايا عندي هاد لا بارونتيز وهادي من بعد مازال ما وصلت ليهم، لأن خصنا عندنا لو سيني موان هنا غادي يأثر. هذا شنو هو لو سيني نتاعو؟ 17.4 عنده لو سيني بلوس. إذا غادي تولي 17 موان 17,4. هنا عندنا لو سيني موان بيسك لا بارونتيز مسبوقة بلو سيني موان تولي عندنا بلوس 23,5 ونسدو لا بارونتيز. شنو هي ليطاب سويفونت؟ ليطاب سويفونت هو غادي نحيد لي بارونتيز انتيريور، مازال ما وصلنا لي كروشي. دونك ا ايت ايكال موان 7,5 موان كروشي ثم كروشي 14,9 موان 9. هنا عندنا لو سيني موان. بما ان عندي لو سيني موان اذا شنو غادي ندير؟ غادي نغير جميع لي سيني انتيريور. غادي تعطيني موان 3,9، هنا تعطينا بلوس 17,4، هنا تعطينا موان 23,5. اذا دابا عاد وصلنا نحيدو لي بارونتيز اللي هما لي كروشي، لان لي كروشي سو نو سون ريان كو دي بارونتيز. هاد لي كروشي راه بحال لي بارونتيز. اذا عندنا لو سيني موان هنايا. إذا غادي نغيرو كل ما يوجد بداخل لي كروشي. اون فا شونجي لي سيني. دونك هنايا عندي بلوس غادي تولي موان 14,9، هنا عندي موان غادي تولي بلوس 9.
هنا عندي موان غتولي موان 3.9 باردون بلوس. هنا موان 17.4 هنا بلوس 23.5. دونك وهكذا غادي نكونو دابا جاوبنا على السؤال الاول اللي هو on a supprimé les parenthèses. دابا on va calculer. دابا عاد وصلنا للكالكول. اذا a est égal غادي نشوف شكون هما لي نومبر بوزيتيف اللي عندي هنا. دونك كاين عندنا هذا بوزيتيف، هذا بوزيتيف، وهذا بوزيتيف. اذا باش كنعرف لو نومبر بوزيتيف كيكون الاشاره ديالو قبل منه، بينما لي زوتر نومبر سو سون دي نومبر نيجاتيف. اذا غادي نحطو لي بوزيتيف حدا لي بوزيتيف ولي نيجاتيف حدا لي نيجاتيف. دونك عندنا موان 7.5 موان 14.9 موان 17.4 بلس 9 بلس 3.9 بلس 23.5. هنايا دابا بقى لينا هادو لي نيجاتيف غنحسبوهم بوحدهم ولي بوزيتيف بوحدهم، وغنطبقوا لا ريغل اللي كنعرفوا من بطبيعه الحال بان الا كانوا عندي لو ميم سيني كناخذ ديك السيني. اذا هنا غناخذ لو سيني موان وهنا غناخذ لو سيني بلس. علاش؟ لان هادو كلهم عندهم لو ميم سيني. دابا غنديروا اون اوبيراسيون نجمعوا. اذا 4 زائد 5 زائد 9 18 نحتفظوا بواحد 8 12 12 و7 19 نحتفظوا بواحد 1 2 3 ونديروا الفاصله. اذا هادشي اللي عطاتنا العمليه. هنايا عاوتاني لا ميم شوز غادي نديروا الجمع. عندنا 5 زائد 9 14 نحتفظوا بواحد 1 زائد 3 زائد 3 عندنا 7 7 زائد 9 16 ونحتفظوا هنا بواحد. اذا غتعطينا 3. اذا هادشي اللي عطاتنا العمليه ديال البلس. دونك ايكال. دابا شكون اللي كبير؟ عندنا العدد اللي كبير هو اللي عنده لو سيني موان. اذا النتيجه غتكون موان. واش غنديروا لا الصوم دابا؟ لا، خصنا نديروا لا ديفيرونس لان عندنا دي سيني ديفيرون. بما ان العددين عندهم دي سيني ديفيرون نديروا لا ديفيرونس. دونك 8 الا قسمنا 4 تبقى 4، 9 الا قسمنا 6 كتبقى 3، 3 ناقص 3 0. اذا هذه هي الريزولتا فينال تاع هاد لوبيراسيون. دونك غادي ندوزو للبي. دونك بي ايت ايكال 4.8 moins 4.3 moins 4.2 moins 4.3 moins crochet 4.3 moins 8 moins 4.3. ثم عندنا هنايا حتى هنايا واقيلا نساو، حتى هنايا نساو قوس بطبيعة الحال. حتى هنايا خاصهم اون بارونتيز. دونك بي ايت ايكال. دونك كيس كون فا فير؟ غادي نزربو شويه دابا حيت فهمنا دابا لا ميثود. اذا هنا عندنا غادي نحيدو الاقواس الداخليه. دونك عندنا 4.8 موان 4.3 موان هنايا تعطينا بلس 4.2 وهنا بلس 4.3. هنايا 4.3 موان 8 هنايا موان مع موان كتعطينا بلس 4.3. اذا دابا غادي نحيدو هاد الاقواس هادو وغادي نحيدو هاد المعقوفات هادو. دونك بي ايت ايكال 4.8 بلس 4.3 موان 4.2 حيت عندنا لو سيني موان 4.3 موان 8 موان 4.3. كيمكن دابا من دابا نشطبوا على هادو ولكن بغينا نخليو حتى نساليو. دونك 4.8 بلس 4.3 موان 4.8 موان 4.3. هنا عندنا لو سيني موان اذا موان 4.3. هنايا عندنا غتولي بلس 8 وهنا غتولي بلس 4.3. هنا كنشوفو كاين عندنا اعداد كي سون دي نومبر اوبوزي، مثلا هذا مع هذا وعندنا هذا مع هذا. هادو غادي نسامبليفيو بهم. علاش؟ لانهم متقابلين. اذا هذه غادي تمشي مع هذه وهذه غتمشي مع هذه ونشوف شنو غادي يبقى لينا. اذا غتبقى لنا 4.8 موان 4.2 بلس 8. عندنا هذا سي ان نومبر نيجاتيف، هذا الوحيد اللي هنا نيجاتيف، وعندنا هادو سو سون دي نومبر بوزيتيف. اذا غنجمعوا البوزيتيف مع البوزيتيف والنيجاتيف مع النيجاتيف. النيجاتيف كاين غير واحد غادي نخليوه موان 4.2. هادي مع هادي غادي تعطينا
12,8. وهنا غادي نديرو لا ديفيرونس والريزولتا غتكون بوزيتيف. اذا 8 ناقص 2 غتعطينا 6 و 12 ناقص 4 كتعطينا 12 ناقص 4 كتعطينا 8. اذا النتيجه سي 8,6. Donc on passe à l'expression C. Donc A et B sont deux nombres décimaux relatifs. Réduire les expressions suivantes. Les expressions suivantes. Donc هنايا غادي نبداو بالسي. إذا غنديرو لا ميم مانيير اللي شفنا في A. Donc C est égal 9 moins A moins 17 moins 32 moins 43 moins 9 moins 43 plus 32 moins A. إذا هنايا مناش غادي نسبقو بطبيعة الحال. دونك هنايا واش كاين عندنا كذلك نساو واحد لابارونتيز. دونك دائما عندنا واحد لابارونتيز تما. إذا هنايا عندنا هادي وعندنا هادي، هادو هما اللي عندهم الأسبقية ديال لا سوبريسيون ديال لي بارونتيز. دونك C est égal 9 moins A moins 17 moins 32. هنا غنشونجيو لو سين، حتى هنا غنشونجيو لو سين موان. دونك هنايا عاوتاني 9 moins 43 moins 32 بلس A. إذا هاد لي بارونتيز هادو غير زايدين، هذا غير زايد هاد لابارونتيز. إذا غنمشيو مباشرة هاد لي بارونتيز هادو نورمالمون مخصهمش يكونو سا سيغ ا غيان، يعني هما شأنهم في ذلك شأن لي كروشي، وبالتالي غادي نسيبريميوهم باش نربحو لي زيطاب. دابا غنسيبريميو لي كروشي هنا لي كروشي هنا، وغادي نحصلو على ليكسبريسيون وغادي نريديوها. دونك عندنا 9 هنا موان ا، هنا بلس 17، هنا بلس 32، هنا موان 43. هنايا عاوتاني عندنا لو سيني موان، دونك اون فا شونجي تو. دونك موان 9 بلس 43 بلس 32 موان ا. دونك دابا غادي نشوفو اسكيليا دي نومبر اوبوزي. دونك هنايا نشوفو اسكيليا دي زوبوزي، ها اسكيليا دي نومبر اوبوزي. دونك كنشوفو هنا موان 42 موان 43 افيك 43، كنشوفو هنا موان 9 افيك 9. هادو هما اللي متقابلين هنايا. دونك اون فا لي سوبريمي. دونك هذا غادي يمشي مع هذا وهذا غادي يمشي مع هذا، وغادي يبقى ليا عندي موان ا بلس 17 بلس 32 بلس 32. إذا موان ا سيتادير موان 2 ا، وعندي هنايا 32 مع 32 كتعطيني 64. 64 إلا زدنا عليها 10 كتعطينا 74. 74 إلا زدنا عليها 7 تعطينا 81. دونك بلس 81. دونك هذه هي لا ريدكسيون. هنا غادي نحبسو معندناش ما نزيدو. دونك غادي نمشيو ليكسبريسيون سيفونت. دونك نتمنى انني ما نكونش درت شي بتيت ايرور في لي موان ولا شي حاجه بحال هكا. انا كنركز لو ماكسيموم بوسيبل، ولكن سي بوتيتر. دونك نتوما سي تافو دابا دو الا لقيتو شي ايرور اكتشفتوها. دونك سي بوسيبل لان لا بوسيبيليتي باش نديرو لي زيرو سي كبيره. دونك هنايا ولكن لا بلوبار دي كال لا. دونك هنايا غادي نسيبريميو هاد لي بارونتيز كاملين كلهم سون بخي باش نحيدوهم كلهم. اللي عنده سيني موان عندنا هذا. حنا الاهم في هادشي هو ان التلميذ يفهم، سي تري امبورطون. دونك عندنا هنا الا حيدنا لي بارونتيز ما غيوقع حتى تغيير. دونك غتبقى ا بلس 4، هنايا غتبقى بي موان 10. هنا لا، هنا غيوقع لو شونجمون غتعطينا موان 5 موان ا. هنا ما غيوقع حتى شونجمون غتعطينا بلس 1 موان بي. دابا غنقلبو اسكيليا دي زوبوزي. اذا كاينين دي زوبوزي، كاين هنا بي مشات مع بي و ا مشات مع ا. دونك هادو كلهم سو سون دي زوبوزي. هاد بي سي ان اوبوزي ديال موان بي، والأ سي لوبوزي ديال موان أ، وغادي يبقاو لينا سولمون لي نومبر. دونك هنايا تعطينا 4 موان 10 موان 5 بلس 1. فيهم دي نومبر بوزيتيف هادو، وفيهم دي نومبر نيجاتيف هادو.
إذا هادوك لي نيجاتيف غنجمعهم بعضياتهم ولي بوزيتيف بعضياتهم. دونك هادو 1 زائد 4 تعطينا 5، و موان 5 موان 10 تعطينا موان 15. إذا وفي النهاية عندنا موان 10. خدينا لو سيني موان درنا لا ديفيرونس، دونك سي موان 10 هو لو ريزولتا فينال تاع هاد ليكسبرسيون. دونك فوالا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس. غادي نمشيو ليكزيرسيس سويفون. دونك l'exercice 15, calculer les expressions suivantes. Donc on a A est égal 13, moins 14, moins 17, moins 19, moins 31. D'abord, la première des choses à faire, c'est de supprimer les parenthèses. Donc خصنا نحيدو les parenthèses ما يبقاوش. ومن بعد غادي نعزلو les positifs على حدة و les négatifs على حدة. إذا 13 moins 14 هنا عندنا لو سيني موان، سكيفي اننا غنغيرو الاشارات. اذا هنا موان 17 بلس 19 موان 31. عندي لي نومبر بوزيتيف هما هادو، غادي نجمعهم بعضياتهم. دونك 13 بلس 19، وعندي لي نومبر نيجاتيف عندي 3 لان مسبوقين بالاشاره الناقص. دونك موان 14 موان 17 موان 31. إذا هادو غنجمعهم بعضياتهم غادي يعطيونا النومبر بوزيتيف. غنجمع بحيث عندي دونك كتعطينا 32، وهادو غادي نجمعهم عاوتاني. عندنا 1 زائد 4 زائد 7 تعطينا 12، نحتفظو بواحد 4 5 6. إذا شكون هو اللي عنده شكون هو الكبير اللي عنده الموان؟ إذا الريزولتا غتكون نيجاتيف، إذا موان 30. إذا درنا لا ديفيرونس بين هادو وهادا غتعطينا موان 30. دونك اون باس ا بي. بي ايت ايغال موان 8 بلس 29 موان 31 موان 42 بلس 17. إذا شنو هي الأولوية لياش؟ لي بارونتيز. هاد لي بارونتيز غادي نحذفو لي بارونتيز. عندنا لو سيني بلس، إذا غادي نحذفو دون تغيير. Donc moins 8 plus 29 moins 31 moins 42 plus 17. شكون هما لي نومبر بوزيتيف؟ عندنا هذا وهذا. شكون هما لي نومبر نيجاتيف؟ عندنا هذا وثلاثة. علاش كنركز على هادشي؟ لأن هناك تلامذ ما كيفرقوش بين لو نومبر بوزيتيف، لأن الإشارة هي اللي كل عدد عنده لو سيني ديالو قبل منه. إذا عندنا moins 8 moins 31 moins 42 plus 29 plus 17. دونك لي بوزيتيف هزلناهم بعضياتهم و لي نومبر نيجاتيف هزلناهم بعضياتهم. إذا دابا غناخد الموا ونجمع. إذا عندي 2 زائد 8 10 11، نحتفظ بواحد 3 و 4 إذا 81 بلس 7 زائد 9 16، نحتفظ بواحد 2 و 4. شكون هو اللي عنده لو سيني الكبير؟ هو 81 عنده لو سيني موان. إذا غندير الإشارة وغندير الفرق. 11 نقسم منها 6 تعطيني 5، نزل واحد 8 ناقص 5 3، دونك موان 35. دونك غادي نمشيو للسي. سي est égal 2,7 moins 5,1 plus 3,6 moins 9,7 moins 6,4. دونك شنو هي الأولوية لياش؟ لي بارونتيز. دونك عندنا هنا دي بارونتيز وعندنا هنا دي بارونتيز. دونك غادي نحذفو لي بارونتيز. هنا ما عندناش لو سيني موان، دونك غادي نحيدو لي بارونتيز دون تغيير لي سيني. هنا هاد 3,6 ما عندها حتى شي حاجة. هنا عندنا لو سيني موان، غادي نغيرو لانتيريور نتاع لي بارونتيز. هنا غتولي موان وهنا بلس 6,4. شكون هما لي نومبر بوزيتيف؟ عندنا هذا بوزيتيف، عندنا هذا بوزيتيف وعندنا هذا بوزيتيف. هادو سون دي نومبر نيجاتيف. دونك 2,7 غادي نزيدوها على 3,6 وغنزيدوها على 6,4. ثم عندنا موان 5,1 موان 9,7. هادو غادي نجمعوهم وغناخدو لو سين بلس. إذا شنو غادي يعطيونا؟ غنديرو 4 زائد 6 10 17، نحتفظو بواحد 7 10 12 فيرغول.
هادو عاوتاني غادي ناخدو لو سيني وغنجمعو. 7 بلس 1 est égal à 8 virgule 9 plus 5 est égal à 14. شكون هو لو بلو غران؟ هو لو نيجاتيف، اذا الريزولتا نيجاتيف. اذا دابا الا درنا لا ديفيرونس 8 ناقص 7 1، 14 ناقص 12 2. دونك فوالا بالنسبه لسي. On passe à l'expression D. D est égal moins 9,1 moins 5,3 moins 0,7. دونك شنو هي اللي عندها الأولوية؟ هاد لا بارونتيز هاد اللي لداخل، عاد غنشوفو لي كروشي. دونك moins 9,1 موان، دونك لي كروشي غنأجلوهم من بعد. هنا عندي موان غتولي لنا بلوس 0,7. دابا عاد جا وقت لي كروشي. دونك moins 9,1 moins 5,3. هنا عندنا موان، اذا هنا غتعطينا موان 0,7. كلهم عندهم لو سيني موان، اذا غناخد لو موان وغادي نجمع. 7 زائد 3 10 11، نحتفظو بواحد. 1 زائد 0 1، والخمسة 6 6 9 15. دونك موان 15,1. دونك غادي نمشيو ليكسبرسيون E. E est égal 6 moins, donc 13 plus 6 moins 12 moins 8 plus 2. Voilà. دونك يمكن نحسبو قبل، ولكن سي ميو باش نديرو هاد لا ميثود. اذا هادو اللي غنحيدو لهم لي بارونتيز. كيمكن دابا نحسبو هادي دي الديبي، ولكن سي ميو هكا. دونك 13 زائد 6 ناقص 12، هاد لي بارونتيز ما غيوقع حتى تغيير. هنا عندنا لو سيني موان، دونك موان 8 موان 2. هنايا عندنا لو سيني موان. او ايت ايكال، عندنا لو سيني موان هنا. اذا الا بغينا نحيدو لي كروشي غادي نغيرو كل حاجه لداخل. اذا موان 13 موان 6 بلس 12 بلس 8 بلس 2. دونك شكون هما لي نومبر بوزيتيف؟ دونك هادو كلهم بوزيتيف زائد هادو. اذا غادي نجمعوهم. عندنا 18، عندنا 12 زائد 28 28، دونك 28. هنا هادوك بجوج غيعطيونا ناقص 19. اذا 28 ناقصنا منها 19 غادي تعطينا 9، حيت هذا سي لو بلو غران. دونك غادي بقات لينا اف. دونك اف est égal moins 1 plus 3 moins 5 plus 7 moins 9 plus 11 moins 13 plus 15. Voilà, donc on va supprimer les parenthèses. كيمكن تحسب قبل ما تسبريمي لي بارونتيز حتى هي سي اون ميثود. دونك نجربو هاد لا ميثود. غادي نحسبو. دونك نخليو اسيدي هاد لي كروشي من بعد وغادي نحسب. دونك موان 1 بلس 3 كتعطينا 2. هنا 5 بلس 7 تيغال 12. حنا حسبنا بطريقه مختلفه. 9 بلس 11 تيغال 20. هادي موان 13 كتعطينا موان 28. دابا عاد نحيدو لي كروشي، اولا يقدر نحسبو بلا ما نحيدو لي كروشي. حتى هادي سي اون ميثود. غتعطينا هنا موان 10. هادي غتعطينا موان 8. إذا اف est égal moins 10 plus 8 moins 2. هذه سي اون اوتر ميثود. كيمكن نحسب لانتيريور، ولكن لا ميثود الأكثر استعمالا سي سوبريسيون ديال لي بارونتيز et les crochets. Donc on passe à l'exercice 16. Donc l'exercice 16, on va compléter هذا لو طابلو هذا. دونك غادي نديرو لي كالكول في واحد الورقه مستقله، ومن بعد غادي نملؤوا لو الطابلو بالريزولطا. دونك عندنا ا بي سي. اذا غادي نحسبو، دونك غنحسبو بار كولون. غنحسبو ا بلس بي. دونك ا بلس بي في كل حاله. دونك بالنسبه ا بلس بي،
بالنسبة لكل حالة أ بلس بي. إذا هنايا أ بلس بي بالنسبة للحالة الأولى سي 4 بلس 5 سي إيكال 9. دونك هنا 9. هنايا عندك أ بلس بي سيتادير 3 بلس موان 2. غادي ناخد الإشارة ديال الكبير سي بلس وغندير الفرق سيتادير 1. دونك 1 أ بلس بي. بالنسبة للحالة الأخرى عندنا موان 2 بلس 3. عندنا هذه هي الكبيرة إذا 1. ثم عندي أ بلس بي في الحالة الثالثة موان 1 بلس موان 6. غناخد لو سيني موان غادي نجمع إذا موان 7. دونك ها حنا حسبنا أ بلس بي. دابا غادي نمشيو نحسبو أ موان بي بلس سي. أ موان بي بلس سي. إذا بالنسبة للحالة الأولى أ شحال عندنا هي 4 موان بي 5 و سي عندنا موان 1. إذا غادي نسيبريميو لي بارونتيز غتعطينا 4 موان 5 بلس 1. 4 بلس 1 يتيكال 5. 5 موان 5 يتيكال 0. دونك غادي نشوفو الحالة الموالية. عندنا أ يتيكال 3 موان بي يتيكال موان 2 سي يتيكال 4. دونك كتعطينا 3 هنا موان مع موان كتعطي بلس 2 وهنا موان 4. 5 موان 4 يتيكال 1. دونك سي 1. دونك A plus B 1 A est égal à moins 2 moins B في هاد الحالة كتساوي 3 C moins 8. إذا كلهم عندهم موان 2 موان 3 هنايا بلس موان 5 بلس 8 سي 3. دونك بقى لينا لو تروازيام الحالة الأخيرة ديال أ موان بي بلس سي. دونك أ كيساوي موان 1 موان بي عندنا موان 6 بلس سي كتساوي 2. إذا أ موان 1 بلس 6 موان 2. إن هنا الموان غادي يأثر لداخل إذا غادي تعطينا 3. غادي نحسبو دابا أ موان بي في كل حالة. أ موان بي إذا 4 موان 5 يتيكال موان 1. 3 موان 2. هاد الموان ديال الطرح والموان ديال الجوج إذا غتعطينا 3 بلس 2 ستادير 5. دونك الحالة الأخرى عندنا موان 2 موان 3. دونك موان 2 موان 3 إذا غتعطينا موان 5. الحالة الأخرى عندنا موان 1 موان 6 c'est-à-dire moins 1 plus 6 donc est égal à 5. donc بقات لينا la dernière colonne. donc عندنا A est égal 4 moins B c'est-à-dire moins 5 moins C moins 1. هاد الموان ديال الطرح والموان ديال الواحد كاين عند سي. دونك 4 موان 5 بلس 1 يتيكال 0 حيت 4 بلس 1 5 5 موان 5 يتيكال 0. دونك A عندنا 3 موان B c'est-à-dire موان 2 موان C موان 4. 3 بلس 2 موان 4 5 موان 4 يتيكال 1. Donc BA هي moins 2 moins 3 moins 8. إذا عندنا moins 2 moins 3 plus 8 moins 5 plus 8 إذا غتعطينا 3. Donc la dernière opération عندنا A كيساوي moins 1 moins 6 moins 2. إذا عندنا moins 1 plus 6 moins 2. Donc, تعطينا 6 moins 3 c'est-à-dire 3.
Donc on passe au QCM. C'est l'utilisation de la calculatrice. Donc on va aller au QCM. Donc choisir la bonne réponse. Donc on a moins 2,3 moins 6,7. إذن هادو حتى وحدة ما صحيحة. هنايا في الحقيقة بغاو يديروا واقيلا هنا موان 9. دونك إلا بغينا نصحوها غادي نديرو هنا موان 9. النتيجة غادي تكون هي موان 9 وغادي تكون هادي هي اللي صحيحة. هنايا عندنا موان 13 بلس 2,5 غناخدو لو سيني موان. دونك اللي ما فيهاش لو سيني موان خطأ. إذن واش غادي نديرو لا صوم ولا نديرو الفرق؟ نديرو الفرق، وإلا درنا الفرق غتكون هادي هي لا بون ريبونس. عندنا موان 14,6 موان، هنايا هاد الموان غادي يدخل لداخل وغادي يوليو بجوجهم موان وغتعطينا موان 19,2. هنا موان 16,3 بلس 16 هادي كتعطي زيرو حيت لي نومبر سون اوبوزي. هنا عندنا موان كلهم موان، إذا الريزولتا غتكون موان. إذا كيبقى هادي ولا هادي وحنا خصنا نجمعو. إذا 10 إلا زدنا عليها 5 زائد 3 تعطي 18. دونك هادي هي لا بون ريبونس. هنايا عندنا هنايا هذا غادي يولي بلس، إذا غتعطينا 4,6. إلا زدنا هنا بلس غتعطينا 7,8. إذا 7,8 موان. إذا حتى هادي ربما فيها إينيرور. دونك غادي نتأكدو نجيبو ورقة، مبغيتش أنا نستعملو ورقة مستقلة. دونك غادي نشوفو. دونك عندنا بلس 4,6، هنايا غادي تولي بلس 3,2، وهنايا بلس موان 6,4. نشوفو هنايا. دونك غادي تعطينا، دونك في هاد الشي كامل حتى وحدة ما صحيحة، لأن هنايا عندنا وحدة فيها الموان، حتى وحدة ما صحيحة. إذا حتى هادي كاين فيها إينيرور. دونك إلا بغينا نزيدو نحسبو غتعطينا 7,8 موان 6,4، إذا غتعطينا 1,4. دونك حتى وحدة ما صحيحة، حتى وحدة ما صحيحة. دونك كاين إينيرور تمايا. غادي نمشيو للساتيامون. عندنا موان 5 بلس 6 موان 14. هنا لو سيني موان غادي يغير الإشارات، بلس 7. دونك غادي نجمعو هادو بعضياتهم وهادو بعضياتهم. إذن هادي غتعطينا 13، هنا ناقص 19 ناقص 22.5. دونك وإلا درنا لا ديفيرونس بين هادو بجوج غتعطينا لو سيني موان. دونك لو سيني موان، دونك هادي هي اللي صحيحة، موان 9,5. دونك غادي نمشيو لا ديرنيير، عاوتاني غادي نطبقو عليها لا ميم شوز. عندنا موان 5، غادي نحيدو لي بارونتيز غتعطينا 6 موان 14. هنا عاوتاني غنحيدو لا بارونتيز غتعطينا موان 3,5 موان 7. هادو بحال بحال. دونك هنايا هادو بحال الفوق بحال التحت. دونك وهاد الاختيارات خطأ. إذا هنا حتى هادي فيها إينيرور، هادي كاينة إيرور وهادي كاينة إيرور، حتى الأولى فيها إيرور. فوالا سي لا فان دهاد لا سيونس كونسيرنون لي زاديسيون et les soustractions des nombres décimaux relatifs المفيد aux mathématiques.